باهي، لهنا donc كيما نشوفو باش نحلو ال Gradle Viewer، نشوفو donc شنو نجمو نعملو بيه. En principe نجمو نفيشو بيه ال projet نتاعنا، ولا نبعثو مثلا ال projet باش يشوفو مثلا ال client ولا زميلنا et cetera. Donc باش نشوفو كيفاش نحلوه. اول حاجة نجيو لهنا لل CS Flow ونحلو l'icône هذه، voilà، Gradle Viewer هذه تهبط لوطا. Donc هذه l'affichage الاولاني. باهي، باش نمشي انا ال SC post، باش نحط مثلا animation لهنا كيما نشوفو. Donc نجي لهنا file، نحط save current status، نبدل l'extension من هنا، نحط هذه مثلا 3، نعمل confirmer. باهي، donc باش نمشي لل dossier متاعنا، نهز 3 هذه ونطيشها لهنا، voilà. Donc نجم نمشي نعمل view مثلا bouton، ونجم ن désactiver donc حاجات، voilà، كيما نشوفو لهنا، voilà. متفقين؟